قديش عمرك؟ 60 سنة، جسم 15 سنة. قديش عمرك؟ 60 سنة. عمرك 60 سنة بجسم 15 سنة. شو يعني؟ لأني من أنا صغير حامل مسؤولية أكبر مني. أي مسؤولية؟ مسؤولية عائلتي، لأنه هن ما في حدا يقدم لهم شيء، بيي ما بيقدر يشتغل، لهيك أنا اشتغلت مشان أصرف عليه. ليش أهلك ما فيهم يشتغلوا؟ بيي ما بيقدر يشتغل، ما حدا بيقبل يشغله. ليش؟ لأنه بيقولوا عنه وحش. شو بيقولوا عنه؟ بيقولوا عنه وحش. مين بيقول عنه وحش؟ كل العالم. شو يعني وحش؟ على شكله، على شكل وشه، بس حدا يشوفه بيقول له هذا وحش، بيقول له بعد عنه. والماما ليه ما بتشتغل؟ أمي صار لها 15 سنة محبوسة داخل البيت. أوف. مين حبسها؟ ما بتقدر تطلع، لأنه ما بتشوف وما بتسمع، ما بتقدر تطلع. إذا ما حدا ساعدها ما بتقدر تمشي. إلها 15 سنة مش ظاهرة من البيت؟ صح. وأنت قلت لي قديش عمرك؟ عمري 60 سنة. بس أنت ولد عمرك 15 سنة، مراهق. لو إني ولد كنت هلأ بالمدرسة.